احلى شيء احبه هي صينية النواشف العراقية، نقعد عليها ويا العائلة بلمه وحده، وصارت موجودة بمطاعم نعيم. هذا المطعم بالحله دائما اكلاته ترند. لاول مرة بالحله راح تجربون الدجاجة بس بغير طريقه، اللي هي على الفحم وعلى الغاز وعلى البخار. دجاجة توديها شلون الشافة الخامسة القديمة. وهاي الصلصه تتفرج بهالطريقة هاي. صينية كباب عروق. هاي الصينية العراقية ما تحلى الا ويا العائلة، چلي فراي وكباب عروق وكبد واكيد كبه التمن. وسعر هاي الصينية هاي كلها سعرها ب 13,000 دينار. هاي طماطم اللاجعة مالتنا يا ويلي يابا، ادري بك محمد تحب هذني. احلى صينية عراقية بالحله من مطاعم نعيم، جديد مطاعم نعيم. دجاج مطفى بالليمون. شوف لي هذا نص الدجاج شلون مقسب والليمون داير ما دايرة فول. فسنجون هنا يومين طبخه. صاب العروس يابا. دولمة بغدادية طيبة، وعندنا هذا الدجاج المطفى بالليمون، صحي وطيب. يا شلون طيب؟ شوف. ذوبان. دجاج عراقي 100%. هذا من الشوايه مباشرة يجيك على التمن. تتبيله ما خط الخبزة الحارة، كباب، هنا الباذنجان والبوتيتا، هاي استندر عراقية، الطماطم اللاجعة مالتنا. قدم عليك الكبده، طلع كبداية منه تغمسها وين؟ تقوم تنقط عندك في الفراي. انا جاي عليه خصيصا. كبده اسكندرانيه. تحبون هذا الفيديو يمكم، ترى نعيم نعيمكم، باكر عقبه فيكم غدا وعشاء يمكم. صار للعوائل وللشباب. عنوانهم الحلة، شارع المقام، مقابل هيئة الاستثمار.